كنت باقي صغير، كان الوالد ديالي الله يرحمه كان في المقاومه، اللي كنت كنسمع انا على الناس وداك الشيء، كان الوالد الله يرحمه دابا راه تكرفص والحمد لله دابا كل شيء تقاد، وكان ملي جا محمد السادس رجعنا للاستقلال ديالنا والحمد لله كل شيء داز في امان الله. هذيك عيد الاستقلال ديما كل سنه فين ما كنسمعها وفين ما كيقرب التوقيت ديالها كنتفكر الوالدين ديالنا ونتفكر الناس مساكن اللي كافحوا وتجرحوا على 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 رايه المغرب. تمثل شي حاجه كنقول لك حنا كما نقولوا حنا الذكرى كنسمع عظيمه بالنسبه للمغرب كله. بالنسبة حنا كنا من استقلال المغرب، من الناس اللي كافحوا وحاربوا وجاهدوا من اجل الاستقلال ديال المغرب. كنحيي الناس اللي من الناس اللي حاربوا وجاهدوا كثير، هذوك نحييهم، الناس اللي توفوا والناس اللي باقين. وخصنا واحد الذكرى تكون عظيمه بالنسبه لنا بزاف، خصنا كون المغاربه نفتخروا بهذه الذكرى هذه. الحجر ولا تفرح، ماشي غير انا، كل الدنيا ولا تفرح، المؤمنين كاع اللي تيحبوا المغرب اللي كاين في المغرب تيحبوا الاستقلال ديالو. لقاش عرفنا كنا خدامين مع فرنسا، وكنت انا مع فرنسا بزاف، ولكن فاش سمعت الاستقلال ديال محمد الخامس الله يرحمه من مدام كاسكال فرحه كبيره. شويه دوزت حنا شويه في ايام الاستعمار، وكنا دائما تنبغي نخرجوا تنخافوا، تيقول لك راه غادي يجيو يشدوكم، هادو راه كاينه هنا، راه كاين هذيك البوليس تيدورو عليكم، وداك الشيء. وكنا تنخافوا بزاف من هذيك، كنت شويه باقي صغير تنمشي للمدرسه ولا كذا. بروحي كنت نمشي بني ملال حتى القصر الملكي، فاش كانوا تيجيو الناس فرحانين داخلين تما، وجلسنا بتنا تما الليل كامل يومين وانا تما. ملي كانوا النصارى معانا كنا عا كنهضروا معاهم، كيجيو يضربونا يقولوا لنا مروكو، انتوما مروكو، يلا مروكو عاد هضري معاه يجي يضربك. ملي كنا مع النصارى ساكنين عاد هضري معاه يجي يضربك، انتوما مروكو، كيبقى يخطب فينا ستوبيد مروكو. انتوما حبر، الحمد لله من شدينا الاستقلال ديالنا فرحنا وبكينا، وسيدي محمد الله يرحمه ما خلينا، ما درنا درنا الرغايف ودرنا اتاي وضحكنا وشطحنا ولعبنا وبكينا، بكينا بالفرحه ديالنا، على الفرحه اللي بكينا حيت الفرحه فرحنا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على الاستقلال ديالنا، والحمد لله على سيدي محمد دابا اللي كيتهلا في الدراويش ومزيان، والحمد لله الله يخليه لنا، الله يخليه لنا ويشدنا فيه، وهذا ما نقول لكم.